لعمل اليوم سنحتاج إلى خيط متوسط السمك وإبرة كروشيه رقم 3 ملم. لنبدأ على بركة الله. نشكل عقدة البداية على الإبرة بهذه الطريقة، ثم نرتفع بسلاسل عددها 103 سلسلة. أنهينا هذا العدد 103 سلسلة، والآن نترك السلسلة الأولى، الثانية، وسنشتغل في الثالثة. لف على الإبرة، ندخل الإبرة في الغرزة الثالثة، نسحب الخيط. لدينا 3 لفات سنخرجها دفعة واحدة. شكلنا غرزة نصف عمود. نعيد مرة أخرى، لف على الإبرة، ندخل في السلسلة التالية، نسحب الخيط، نخرج 3 لفات، ونستمر بنفس الطريقة إلى أن ننهي جميع غرز هذه السلسلة. أنهينا السطر الأول وحصلنا على 101 غرزة نصف عمود. نرتفع بسلسلتين لنبدأ السطر الثاني، وسنشتغل على الحافة الخلفية لكل غرزة. لف على الإبرة، ندخل في الحافة الخلفية ونسحب الخيط بالإبرة، نخرج 3 لفات، وبنفس الطريقة نستمر في تشكيل غرز نصف عمود في الحافة الخلفية لكل غرزة إلى أن ننهي هذا السطر. نهاية السطر الثاني، لا ننسى هذه الغرزة، ونشكل آخر غرزة نصف عمود ليبقى العدد ثابتا. نرتفع بسلسلتين ونبدأ السطر الثالث بنفس الطريقة التي اشتغلنا بها في السطر الثاني. على الحافة الخلفية لكل غرزة نشتغل غرزة نصف عمود إلى أن ننهي هذا السطر الثالث. وستلاحظون أن الوجه الأمامي والخلفي متشابهان. إذن سننهي السطر الثالث ونضيف سطرا رابعا. إذن شكلنا 1 2 3 4. الآن نبدأ السطر الخامس. نرتفع بسلسلتين، لف على الإبرة، وعلى الحافة الخلفية نشكل غرزة نصف عمود، ونستمر بنفس الطريقة إلى أن نشكل 18 غرزة نصف عمود.
إذا شكلنا 18 غرزة. الآن نرتفع بسلسلة 2 3 4 5، وسنترك غرزة 2 3 4 5، وعلى السادسة على الحافة الخلفية أشكل غرزة نصف عمود. إذا شكلنا فتحة بهذه السلاسل، وسأستمر بنفس الطريقة أشكل 18 غرزة نصف عمود. أنهينا هذا العدد، وسنشكل بنفس الطريقة الفتحة الثانية. سلسلة 2 3 4 5، نترك غرزة 2 3 4 5، وعلى السادسة أشكل غرزة نصف عمود. إذا شكلنا الفتحة الثانية، وسنستمر بنفس الطريقة وهذا هو التصميم النهائي لهذه الفتحات. 18 غرزة نصف عمود في كل جزء، و5 سلاسل، ما عدا الجزء الأخير فهو يتشكل فقط من 9 غرز نصف عمود. والآن نرتفع بسلسلتين لنبدأ السطر السادس بنفس الطريقة. فوق كل غرزة نصف عمود غرزة نصف عمود، نشتغل 9 غرز نصف عمود، أنهينا هذا الجزء. الآن سنشتغل على السلاسل. فوق السلسلة الأولى غرزة نصف عمود، فوق السلسلة الثانية غرزة نصف عمود، فوق السلسلة الثالثة غرزة نصف عمود، فوق الرابعة غرزة نصف عمود، فوق السلسلة الخامسة غرزة نصف عمود. استرجعنا 5 أعمدة التي تركنا سابقا. نتابع فوق كل غرزة نصف عمود غرزة نصف عمود على الحافة الخلفية إلى أن ننهي 18 غرزة في هذا الجزء. أنهينا تشكيل 18 غرزة. الآن نشتغل فوق السلاسل. فوق كل سلسلة نشكل غرزة نصف عمود. أنهينا السطر السادس. والآن سنبدأ السطر السابع بنفس الطريقة السابقة. فوق كل غرزة نصف عمود نشكل غرزة نصف عمود على الحافة الخلفية.
ننهي السطر السابع ونضيف السطر الثامن والتاسع. أنهينا هذه الأسطر. إذن اشتغلنا 1 2 3 4، والمجموع 1 2 3 4 5 6 7 8 9، 4 أسطر أسفل الفتحة و4 أسطر فوق الفتحة. الآن نخرج هذا الخيط ونترك جزء للخياطة. لدينا شريطين متساويين، في طرف يبتدئ ب 18 نصف عمود، وفي الطرف الآخر 9 غرز نصف عمود. سنغير هذا الترتيب هكذا، نضع الشريط مقابل للشريط الآخر بحيث تكون 9 غرز نصف عمود مقابلة ل18 غرزة نصف عمود، وفي الجانب الآخر نفس الشيء، 18 غرزة نصف عمود في الشريط، وفي الشريط الآخر 9 غرز نصف عمود. وبالنسبة للفتحات تكون على شكل زيغزاغ هكذا. نأخذ القطعتين ونضع الشريط الأول فوق الشريط الثاني هكذا، ثم نثني هذا الشريط ونمرره من الفتحة الأولى. وهذا الشريط كذلك نثنيه ونمرره من الفتحة التي تأتي فيما بعد. ثم نأخذ الشريط التالي نمرره من الفتحة الموالية، يعني ندخل كل شريط في فتحة الشريط الآخر بالتناوب، ونستمر إلى أن ننهي جميع هذه الفتحات. إذن أصبح الشريطين متداخلين مع بعض. ولكي نسوي بندانة سنجمع بهذا الشكل ونضع مطاط الشعر في هذا المكان وهذا المكان. نضع الإبرة
في الخيط الطويل الذي تركناه سابقا، ثم ندخل المطاط بهذه الطريقة ونجمع الطرفين بالخياطة. ندخل في هذه القطعة وسنجمع الغرز البارزة هكذا، يعني طريقة الزجزاج. وفي الحافة ثم نجمع القطعة الأخرى بنفس الطريقة. ثم نسحب هذا الخيط هكذا ونعيد الخياطة عدة مرات لكي يبقى المطاط مشدودا جيدا بين الشريطين. إذا ثبتنا المطاط بين الشريطين في هذه الجهة، سندخله ونثبته كذلك في الجهة الثانية بين الشريطين بنفس الطريقة السابقة. إذا ثبتنا المطاط في الجهتين وحصلنا على بندانة شعر رائعة وجميلة. ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، واضغطوا على زر إعجاب وشاركوا الفيديو مع الأصدقاء لتعم الفائدة. وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله، ودمتم في رعاية الله.